عسلامة مرحبا بكم les Arvéas من الكل plus précisément team win to win. Alors اليوم باش نحكيو في الفيديو هذايا على le plan de rémunération de Arvéa Nature. Alors اليوم باش نحكيو بفاسون انترناسيونال، باش نحكيو بعملة نستعملوها في أرفيا تونس، أرفيا الجزائر، أرفيا البلدان اللي باش نزيدو نحلو فيهم بإذن الله أرفيا ناتور. دونك اللي هو أرفيا كوين. واحد أرفيا كوين يساوي 1 دينار تونسي، واحد أرفيا كوين يساوي 60 دينار جزائري. دونك هنا مفهومة المعلومة، دينار تونسي يساوي 60 دينار جزائري. طب باش نبداو نحكيو ديما بالأرفيا كوين. هاكا عطينا احنا المعادلة من الأول، داكوغ؟ Alors, pour commencer لازم نعرفوا تعريف سريع بشركة أرفيا ناتور العالمية. هي أول شركة تونسية عربية تتبع نظام الملتي ليفل ماركتينغ باش تروج المنتوج نتاعها اللي هو منتوج طبيعي 100%. Alors, كنقولوا أرفيا أر جاية من أرغون، فيا جاية من الألوي فيرا، والمزيج بين الأرغون والألوي فيرا اون سبستانس ميراكولوز. هذاك علاش البرودوي نتاعنا الكل في أرفيا ناتور فيهم 1% من الألوي فيرا، 1% من الويل d'argan et باقي لي زانغريديون تاع كل برودوي. داكوغ؟ باهي. كي نقولوا أرفيا تعطينا 4 أنواع من الربح. دونك عندنا الربح الأول هي لا غوميز بيرسونيل، الريدكسيون اللي ناخذوها، التخفيض اللي ناخذوه على المنتوجات وقت اللي نشريو بالكود نتاعنا. أي إنسان يعمل تسجيل والا نقولوا انخراط في شركه أرفيا ناتور عنده الحق يتمتع ب 30% تخفيض على كل المنتوجات الموجوده في أرفيا ناتور. الوغ الربح الثاني هو لو كان من اول شهر لاخر شهر نشريو بقيمه 450 دينار، او ولينا نحكيو تو بالاسي، نشريو بقيمه 450 اسي دي برودوي من اول شهر لاخر شهر. يعني اول كوموند مثلا 120 اسي، ثاني كوموند بعد بالجمعه مثلا 100 اسي، ثالث كوموند الجمعه اللي بعدها مثلا 200 اسي، هذوما 200 و100 و120. دونك نبداو نجمعوا نشوفوا من اول شهر لاخر شهر قداش عملنا من اسي. لو كان وصلنا 450 اسي، دونك الشهر اللي بعده عندنا الحق نربحوا ان شيك كادو. ان شيك شو معناتها ان شيك كادو؟ سي با ان شيك نتاع لي بنك، سي ان شيك يعني عندنا الحق نشريو بقيمه 100 اسي، 100 اسي دي برودوي قيمه 100 اسي، لكن ما ندفعوا كان 30 اسي. داكوغ؟ هذه بور لو كا نتاع الشيك. لو كان مثلا شرينا بقيمه 900 اسي في شهر، دونك عندنا حق في 2 شيك. داكوغ؟ دونك نشريو بقيمه 200 اسي، عندنا الحق باش نشريو بقيمه 200 اسي ابارتير دو موا دابري، وما نخلصوا كان 60 اسي. داكوغ؟ الى اخره. نومبر دو شيك. دونك هنا جينيرالمون هذا لو فولي نتاع العباد اللي يخدموا على الفونت، على المبيعات، هذوك العباد اللي انتريسي بلو برودوي انهم يربحوا ماكسيموم دو برودوي غراتوي باش ينجموا يبيعوه اي يربحوا فيه. بور لو كا دي نيتوركر اللي يخدموا على لا بوبليسيتي، طريقه الاشهار، دونك هذوكم ينجموا يربحوا دوتر غان اللي هما عندنا بريم دو باريناج اي بريم دانيماسيون. بريم دو باريناج سيتادير انا اليوم انضميت للشركه، جي باسي لا بروميير كوموند نتاعي اللي هي من لا بروميير كوموند لازم لو مينيموم 80 اسي والماكسيموم تاعها 200 اسي، 200 اسي. داكوغ؟ دونك هذه عندنا فيها 20% ريميز. اول كوموند عندنا فيها 20% ريميز. ابارتير دو لا دوزيام كوموند شو اللي ديما عندنا 30% ريميز ديما، وما فماش ان مينيموم داشا والا ان ماكسيموم، تشري كيما تحب قد ما تحب، انت حر. دونك علاش عملنا احنا لا بروميير كوموند لازمها فما ان مونطون معين باش نحميو لي فوندور، خاطر معنا دي فوندور يسترزقوا، دونك لازم زاد نحميوهم. لو كان جات يعني انسكريبسيون غراتويت وتشري اللي تحب دي لو بروميير دي لا بروميير كوموند، يولي اللي باش يشري من عند بائع يعني ان فوندور أرفيا ناتور يقول لك علاش نشري من عند ان فوندور بري كاتالوج وقت اللي انا نجم نعمل ان كود غراتوي ونشري اللي نحب غراتويتمون، enfin gratuitement avec une remise. donc فاش قام انا نشري من عند ان فوندور، هنا نسمى كسرنا لي فوندور نتاعنا. دونك سي بور سولا عندنا المارج الاولى هذيك باش نحميو بها لي فوندور نتاعنا. الوغ دونك
قلنا الربح الاول هي لا ريميز بيرسونيل لا ريدكسيون. الربح الثاني هو الحكايه نتاع الشيك اللي حكينا عليها قبيله 450 اسي. دونك لو ترويزيام غان هي لا بريم دو باريناج. شو معناتها بريم دو باريناج؟ انا اليوم نسرين الربح ضميت شريك معايا جديد الارفيا ناتور. دونك يعمل تسجيل يعدي اول طلبيه ليه اللي هي بين 80 لحتى 200 اسي فيها 20% ريميز. اول طلبيه ديما اول طلبيه فيها 20%، عندك فيها كاتالوج غراتوي وعندك لا ليفريزون تجيك غراتويتمون وين ما كنت. à partir de la deuxième commande تولي تاخذ ديما في 30% et bien sûr تولي تخلص لي فري دو ليفريزون لو كنت تستعمل في الارامكس. سينون تنجموا تمشيو للسياج وتعاودوا تاخذوا الطلبيه نتاعكم. الوغ لا بريم دو باريناج معناتها يعني انا اليوم سجلت معايا شريك جديد ضميته لفريقي، يعدي هو اول طلبيه ليه تكون بين 80 200 اسي. انا عندي ان بورسنتاج على النت اور تاكس مع نتاع الكوموند اللي هو عداها. نقولوا احنا عدى مثلا ب 150 اسي، انا عندي ان بورسنتاج على النت اور تاكس نتاع ال 150 اسي. داكور. الطلبيه الثانيه اللي عداها شريكي ما عادش ناخذ عليها اون بريم دو باريناج، نولي ناخذ عليها اون بريم دانيماسيون. وقتها سي بون تدخل في منظومه الارباح الشهريه اللي تتصب لنا كل شهر دي بريم في لوري بانكير نتاعنا يتصب لنا ربح نتاعنا. داكور. دونك كنقولوا بريم دانيماسيون يعني اللي هو الربح الرابع، يعني سولون لو شيفر دافير اللي خدموا الفريق نتاعنا في الشهر هذاك لو موا اون كور. دونك عندنا قديش دخلنا شيفر دافير للشركه، قديش الشركه ترجع لنا ارباحنا لينا احنا والكامل افراد الفريق اللي ساهموا في انجاز الشيفر دافير هذا سولون ان بلان دو ريمونيراسيون. اتو نحكيو عليه تو دو سويت. الوغ نقولوا انا اليوم ضميت شركه جديده معايا للبزنس، نعمل لها انسكريبسيون بطاقه تعريف وجه وبقفه لي زالجيريان كيف الكارتين نتاعكم بيومتريك، راهو مش اي سين، لا سين بيومتريك اللي نعملوا به الانسكريبسيون في الجزائر. دونك ريكتو فيرسو نمرو تليفون نعملوا الانسكريبسيون تاعنا على رواحنا للشركاء الجدد ونعلموهم كيفاش يستعملوا لو كونت نتاعهم ولا لو داشبورد نتاعهم في لو سيت arvianature.net. الوغ دونك انا اليوم عملت انسكريبسيون ان الشخص جديد شركه جديده معايا ولات اسمها كونسيير ارفيا والا كونسيي ارفيا. تعدي لا بروميير كوموند نتاعها اللي هي بين 80 200 اسي يولي اسمها كونسيي كونفيرمي وتولي اوتوماتيكمون تتعدى للبورسنتاج اللي بعده اللي هو 30%. تولي ابارتير من الكوموند الجايه ديما تاخذ 30% دو ريدكسيون. باهي نقولوا بدات تتدخل في عباد معاها في الفريق، بدات تتكبر في الشركاء معاها في البزنس. دونك هي والشركاء نتاعها الكل نقولوا باغ اكزامبل في موا دو جانفيي عملت 1200 اسي. ديما نذكر 1200 بالتونسي هو 1 اسي ايغال 1 دينار تونيزيان اي ايغال 60 دينار الجيريان. داكور. دونك لو كان شركه جديده معايا نقولوا مثلا مدام عفيفه عملت 1200 هي والكيب نتاعها اللي دخلتهم معاها الكل في شهر جانفيي. في شهر فيفريي لو 1er février bien sûr ديما نلقاو لو سيستيم نتاعنا en maintenance يحل لو 2 février. donc le 1er février le premier de chaque mois le système نتاعنا يبدا en maintenance يحسب les primes les grades et ainsi de suite. donc le 2 février تحل هي مثلا مدام عفيفه داشبورد نتاعها تلقى روحها انيماتور جونيور. داكور. لحظه نقص الصوت. تلقى روحها انيماتور جونيور وما تلقاش روحها ناقصها 4800 على الكغاد نتاع اللي بعده اللي هو انيماتور سينيور، خاطر في الانيماتور سينيور لازم تعمل 4800 اسي. داكور. دونك ما تلقاش روحها ما يقولهاش لو سيستيم il vous reste 4800 يقولها il vous reste 3600 يعني لو ريست نتاع 4800 من مليون و200. دونك احنا معناتها لو غراد نعملوه نخدموه على شهرين. ديما الشهر اللي احنا فيه توا داكور نخدموه كي يوفى شهر هذايا ما يتنحلناش ما يتيحش الشيفر هذاك يقعد للشهر اللي بعده. دونك لو موا دو فيفريي يتحسب لنا الشهر اللي قبله والشهر اللي احنا فيه نكور ايش باش نخدموا فيه. يوفى شهر فيفري ندخلوا لو 1er مارس لو سيستيم اون مانتونونس كالعاده شاك 1er لو 2 مارس نحلوا الداشبورد نتاعنا نلقاو الشهر نتاع جانفي 1200
تنحى ويقعد لنا 3 مليون و600 اللي خدمناهم في شهر فيفري. داكوغ، نزيد عليهم ايش باش نخدموا في شهر مارس. ديما لي دو موا، لي دو ديرنيي موا ديما نخدموا على شهرين، الشهر اللي احنا فيه والشهر اللي فات يتحسب لنا ديما ينضاف لنا. داكوغ، هذه نحكيو على غراد. كي نحكيو على بريم، على فلوس، لو بونوس منسويل راهو كل شهر اللي نخدموه شهر هذاك نخلصوا عليه شهر هذاك ويتعدى لي بعض. داكوغ، مش شهر هو بيدو، دونك اللي نخدموه في موا دو جانفيي نخلصوا عليه في موا دو فيفريي اي انسي دو سويت اللي بعده. اللي نخدموه في فيفريي اخر فيفري تحسب كل شيء ونخلصوا عليه لو موا دابري اي انسي دو سويت، كل شهر وشهره في الفلوس. اما الغراد على كل على شهرين. دونك اي سوم باش نقولها انا توا في الباساج دو غراد اعرفوها راهي على شهرين ماهيش على شهر واحد. داكوغ. الوغ نعاودو قلنا انيماتور جونيور لازم انت وليكيب نتاعك تعمل 1200 اسي. انيماتور سينيور لازم تعمل انت وليكيب نتاعك 4800 اسي. لو كان تعمل 11800 اسي يولي اسمك انيماتور اكسبير. لو كان تعمل 19000 اسي بيان سور انت وفريقك، يعني انت مطالب باش تعدي 100 اسي، مطالب لا فاليداسيون مونسويل نتاعنا باش نجمو نخلصوا على ليكيب نتاعنا لازم او موان نفاليديو، يعني نشريو بقيمه 100 اسي كاستهلاكات شهريه. انتم مش تلقاو روحكم تستهلكوا اكثر برشا راه، لكن ما يسالش احنا حطينا ان مينيموم اللي هو 100 اسي. دونك انت مطالب باش تعمل 100 اسي و18900 يعملوهم ليكيب نتاعك. كلها خدمه فريق، اليوم تخدم وحدك غدوه تخدموا فريق كامل. داكوغ. دونك لو كان تعمل 19000 اسي انت والفريق نتاعك يولي اسمك انيماتور ليدر. اي لو كان تعمل 39000 اسي يولي اسمك ان ماناجير. دونك ابارتير من الجراد ماناجير نوليو نحكيو قداش من ماناجير ديريكت ليك طلعت. دونك لو كان عندك دو ماناجير ديريكت ليك يولي اسمك ماناجير ارجون، وعندك دي كادو بيان سور اخرين عمل نزيدو نطلعوا في لي كادو. لو كان عندك 4 ماناجير ديريكت ليك تولي اسمك ان ماناجير روبي. لو كان عندك 7 ماناجير ديريكت ليك، ردوا بالنا كي نقولوا 7 ماناجير راه نجم يكون عندك 30 ماناجير في ليكيب نتاعك الكل، لكن اللي ديريكت ليك انت 7. كل ماناجير تحته قداش من ماناجير في ليكيب نتاعو والاخر قداش. داكوغ. دونك ديما نحكيو على ماناجير ديريكت. لو كان 7 ماناجير ولي اسمك ماناجير اور، وعندك نوع نتاع دي كادو. مازال لو بلان الجيريان ما نعرفوش شنو لي كادو اللي باش يحطوهم، دونك هذاك علاش ما نجمش نانونسي لي كادو الموجودين بالضبط. دونك لو كان 10 ماناجير يولي اسمك ماناجير ديامون. لو كان بيان سور ديما فما لي كادو تتوج وتاخذ لي كادو نتاعك. لو كان 14 ماناجير ديريكتيك يولي اسمك ماناجير امغود وعندك زاده ان كادو. اي بيان سور لو كان 18 ماناجير ديريكتيك يولي اسمك ان ماناجير سفير وتاخذ لا بي ام دبليو. Et voilà, donc هذه normalement le plan de rémunération نتاع Arvia Nature international en Arvia Coin en AC. توا أي شريك جديد لينا، أي شريك جديد لينا مطالب باش يفهم الحكاية هذه الكل ويبدأ التفعيل. دونك أول حاجة يعملها شنية؟ يركز روحه، يقعد بينه وبين روحه يكتب قائمة الأسماء الاثنين، قائمة الأسماء الساخنة، قائمة الأسماء الدافئة، قائمة الأسماء الباردة بيان سور عباد ما يعرفهمش مش بيكتب أساميهم. دونك نكتبوا قائمة الأسماء متاعنا. راهو مهما كان الإنسان منطوي على نفسه عنده 160 شخص في دائرة معارفه. مهما كان الإنسان منطوي على نفسه عنده 160 شخص في دائرة معارفه. دونك الإنسان يقولك ما نعرف حتى حد ماهوش مقطوع من الشجرة، راهو كلنا عنا عباد نعرفوهم غير ما حطيناش مخنا في ريوسنا ومش بدناش العباد قدامنا باش نكتبوا. دونك تشد ورقة وستيلو تقعد نص ساعة وحدك وتبدا تكتب الاسم بالاسم. تكتب من بدون اقصاء، ما تقولش لا هذاك ماهوش نتاع بزنس، لا هذاك تو يقول لي لا، ما يهمكش انت قول له وهو خليه يقول لا. راهو الانسان بارفوا يحرم روحه بروحه، هما يحرموا روحهم حب يقول لا على فرصه العمر كي تجيه، خليه يقول لا. برد بالك ما لازمش يقول لا لطموحاتك انت لاحلامك انت. هو قال لا لروحه، هو حد من احلامه هو. رد بالك ما يحدلكش من احلامك انت. حتى كان الكل يقولوا لا، دقيقة معرفك الكل لا، تخرج تخدم مع الكولد ليست، مع قائمة الأسماء اللي أنت ما تعرفهمش. داكور. نحكيو على المارشي فخوا، تخرج للشارع تفسر للعباد.
يعني الكل تعدينا اللي نتورك الكل تعدينا بالقائمة الأسماء الباردة، العباد اللي نعرفهم الكل دخلتهم، بعد شنو نعملوا؟ نكبروا في دائرة معارفنا، نزيد نتعرف، ديما فما العلاقات جدد، ديما عندي فلان جديد نضميته لدائرة معارفي باش نعرض عليه البزنس. وحاجة أخرى، قال أي مرحبا، قال لا هو حر، أي شخص حر. داكوغ. دونك أول ما كملت كتبت قائمة الأسماء نتاعك. أول حاجة تعملها تاخذ بالشخص وتدعوه للفكرة متاع أغذية ناتور، فكرة العمل في مجال دايركت سيل، البيع المباشر. دونك بطريقة بيان سور سلسة برشا، بريسي اي كونسي، كلمتين وكلمة يفهموا الشريك نتاعك، انت تعرف شركائك وتعرف أقاربك أصدقائك، تعرف كيفاش تحكي معاهم، كل شخص عنده طريقة معاملة معاه. تدعوه بطريقة فيها فن، هي اسمها فن الدعوة والتشويق، تخليه متشوق للبزنس، ما تحكيلوش كل شيء يجي نحكي لك أغذية ناتور أب. انت هنا رضيت له الفضول متاعه وخليته بتاتر كان ينجم انه يعمل حاجة في أغذية، لكن انت رضيت له فضوله وبردته وعطيته كل شيء بطريقة هكاكا صبان، صبيت المعلومات اللي كل ما بعثها كما نقولوا. ما خليتش عقله الباطن يخمم شوية ويخربش هكايا، يخمم انه يوصل انه يعمل انه. دونك هذه طريقة ماهيش باهية حتى طرف ما تجيش. دونك الطريقة اللي لازم شنية انه نمشيو باغ ايتاب. اول ايتاب هي فن الدعوة والتشويق، تدعو المنظم ولا الشريك نتاعك بطريقة سلسة وتخليه متشوق للبزنس. تاخذ معه ان رونديفو اخر في يوم لاحق، تحاول ما تبطاش عليه بيان سور باش ما يوليش ديموتيفي، وتعرض عليه فكره تعرضه يعني عرض العمل. داكوغ. تنجم مره الاولى الثانيه الثالثه تجيب معاك لابلاين نتاعك، يعمل هو عرض العمل وانت تشوف باش تتعلم. الشريك الرابع انت تعمل عرض العمل وشريكك يبدا معاك، شريكك نحب نقول لو بارام نتاعك يبدا معاك، تكمل عرض العمل، يروح الشريك على روحه وتقعد ساعة من زمان انت ولا لابلاين نتاعك ويفسر لك بينهم اغلاطك وفيش برافو فيش مش برافو. داكوغ. لي بوين داميليوراسيون وينهم بالضبط. انا ما نحبش نستعمل كلمه اغلاط، فما حتى انسان غلط في الدنيا هذيا، فما دي فيزيون وكل واحد كيفاش يشوف من وجهه النظر نتاعو. دونك يقول لك حاول انك تقول له هكا، ما تقولش هكا، حاول يصلح. الوغ دونك أول حاجة قلنا نكتبوا قائمة أسماء، نعرضوا عليهم بالواحد الفكرة، طيب فن الدعوة والتشويق، ثم نعرضوا عليهم العمل، طريقة عرض العمل. بعد ما يعرض العمل هذاك باش يقول لك وين سجل معك ولا لا، لو كان سجل دونك وقتها تقوم بمتابعة الشريك نتاعك. زاد هذه فيها فن، فما فن المرافقة، تو نهار زاد من نهارات نحكيو عليه. دونك فن انك تتابع شريك نتاعك، راهو الشريك نتاعك ما عندوش لابيتود انه يتعامل في شركه نتاع تسويق شبكي، دونك تلقاه مثلا مستانس باليوميات نتاعو، انت باش تدخله الفكره هذيا وكيفاش انه كل يوم يخصص ساعه من زمان للبزنس هذايا باش ينجم يربح. باهي. دونك كل يوم تتصل انت بالشريك نتاعك والا تقابلوا، بيان سور مش تقولوا اي شبيك ما كلمتش فلان، لا الو اي شنو عملت، وين وصلت، تحب نعاونك في حاجه، عندنا طريقه ناخذ بها الشريك نتاعنا بطريقه سلسه ونخليوه مرتاح، لازم ينجح، ينجح ويقدم ويربح وهو فرحان، موش بستخيز. احنا راهو البزنس هذايا نعملوا فيه بكل محبه بكل غرام، راهو ماهوش ستريس. انا نقول الانسان ستريسي لازم يدخل في مجال البيع المباشر باش يتنحلوا الستريس، خاطر بالرسمي دومين اخر، دومين نوبل برشا، نوبل برشا. الوغ دونك ريتو اليوم بعد يوم هو يقول لك باش تكتسب عاده، لازم تقعد 21 يوم مواظب على العاده هذيك تولي لك عاده. العقل الباطن يستانس تولي عاده. دونك انت كل يوم تكلم شريك نتاعك، شو عملت اليوم، ايش قولك، كلمت فلان كلمت فلانه، اي شنو عملت له فيدباك، شنو قالوا لك، هيا نعملوا عرض العمل فلان. هيا النهار رقم 22 الشريك باش يهز التليفون يقول لك الو راني عملت هكا وهكا. دونك هنا العقل الباطن نتاعو تبرمج على طريق نتاع النجاح، انه كل يوم في مخه اغذيه، كل يوم شنو باش يقدم اليوم الاغذيه، بيان سور بعقليه المبتدئ. كل ما يقوم الصباح يقول انا اليوم دخلت الاغذيه،
انا اليوم باش نبدا ندخل عباد الاغذيه، خاطر ما عندي حتى شريك، هو عنده شركاء، لكن يقول لك انا اليوم باش نبدا ندخل في شركاء الاغذيه. اي فوالا دونك توليو انت كل يوم انت والشريك نتاعك الجديد تضموا في شركاء، تتلهيو بيهم، تحتضنوهم، تعطيوهم المعلومات، باساسيون دافورماسيون اي انسي دو سويت، توليو تخدموا على دي غراد دي زوبجيكتيف، تعملوا تخطيط مع بعضكم وتنجحوا باذن الله. وهذاك هو اي حاجه الشريك ما يعرفهاش يسالك، انت ما تعرفش تجاوب تقول له لحظه برك، ترجع له لو بارون نتاعك ولا لا مارين، لا مارين كيف لقات لا ريبونس سي بون، سينو ترجع للي مدخلها لو بارون ولا لا مارين، يرجع بالخبر يمشي للشريك. داكوغ، ديما نمشيو باللو فيدباك. اي فوالا دونك اللي يحب يتواصل معايا يقترح عليه مثلا فيديوهات، حاجه هو ماهوش فاهمها تحب نوضحوها في دي فيديو، ما عندي حتى مشكل. فيسبوك نتاعي نسرين روابح، تو نكتبه لكم من بعد في الواحد. شنو اخر عندي؟ اي انسان عنده اي سؤال ينجم يتصل بلو ماران بلو باران والا لا مارين نتاعو اللي دخلوه اللي عرضوا عليه فكره اغوفيا ناتور. اي سؤال عندكم لازم تفهموه، مرحبا بكم ا تو ماما. ان شاء الله بالتوفيق للناس الكل، ان شاء الله بالنجاح يا ربي بجاه اسمك وعلمك، ان شاء الله الكلنا منومين في الخير، وان شاء الله نتلاقاو تري بروشينمون باذن الله.